خاصك تشوفي لي حل مع هذا الرعد، تبردي على زوجتيني. انت بغيتي جاك يخطب، بغيتي قلت لي هذا اللي ندي ودروك وليدي. لا خدمة ما خلانيش نخدم، وهذا التكوين قال لي ما تخدميش. حي. كنت عندك انا ما قريتيني ما والو، وزدت كي رحت ليا تبركت. خاصني ندير حل، عمري راني تشوفي روحي راني نزيد نتبوقل. هذاك راه هداك الرعد تبريديك على خشونيتك وعوريتك توعد ما يدي. زايري. قول على خدمتك الزينة وتتقلش او ما تعاوني. قال لي والله وديري راكي عارف، قال لي نجيبك لداركم. سقعهم يديروا التكوينات ويخدموا ديارهم ويعاونوا رجالاتهم ويعاونوا ولادهم. كاش تحميمه راه يعطيها لكم، كاش قش راه يشريه لكم. الصبر يتشري. قولي لا ما نروح للدار حتى يقبلني. تعال بيتكون انا نخلصها على بنتي. والله اما كنت خلصي عليا ربي كاع ما يقبلك. اقسم لك بالله انا خلصها عليك. انا تاني هواري غادي يخلص عليا formation تاع كاطو. عليك المعادة. عرفي جاية في غير. مانيش نسمع والله ماني نسمع ما انت لو ما يخلص عليك. وغير دروك كنتي تقولي لها تعلمي وغادي تولي تخدمي من دارك ها مالكي، ما غير دروك وليتي تقولي للنبطه هكا. لا لا لا، ما عنديش انا الكنه اللي تخدم واللي دير هذا التكوين ودير formation كنت درتيها في دارك. تسمى بنتك واه وعليا انا لا. النابطه بنتي باي تعاون روحها وتعاون راجلها، انت على كي باي ديري. هذه تتسمى حقره انايا تبان لك. قلت لك لا لا لا، ولا هو اللي نهضر معاه. هيا الخبر يجيبوه التواله. روحي الخبر يجيبوه الواله مشي التواله حي هو اللي ولد كرشي. هذيك وا قولي لا. وانتي قدام حاجة تقولي لي. صاير وقارع لي في القهوة، نقارع لك هنايا لا تكملي بكري. هاي صاي غادي تدخلنا درو، غادي نخلص سملك بالله، راكي عارفه موطشه غادي دير لي سموك تتعلمي غاية. غادي ندي الديبلوم نولي ندير الكاطو وندير غير من الدار les commandes، والدراهم يدخلوك حسب اختك حسب حساده تاع اختك. يخلينا مختي كاع عاودتي اختي جبتك الغيليزان وبين ندير لك formation وتزيد تهضري على اختي. صحيح صح. كي راكي لاباس؟ هيا لاباس الحمد لله. راني جاية غليزان على جالك. فوق الراس. قالوا لي gâteau كاتبي كابير formation تولي تخرجي العجب من يدك. يا اختي راني نشوف لك الله prestige traditionnel. تعلمي من ال zéro حتى تخرجي منها professionnelle ان شاء الله. والدبلوم راني باغية agréé par مانيش من طرف الدولة. خدم به déjà plus. وانيش تخدمي. علامة. un mois ان شاء الله. خدم فيها كل شيء. كل شيء. تخرجي منا ان شاء الله باذن الله تتعلمي كل شيء. هي صح يعطيك. الطابليه bien sûr خليني نتعلم هاد ال formation اللي غادي نديرها با بنات غليزان. على بالي تبعوني بزاف، جبت لكم هاد ال bon تعلمي ال gâteau étape par étape، كاع les astuces توريهم تخرجي professionnelle من عند. الحاجة اللي عجبتني بزاف انها تصبر معاك تتعلمي من la base. شفتوا توري لكم كاع كيفاش تخدموا الكاطو، رحبه توري لكم درجه الحرارة كيفاش وشحال، كاع هاد les gâteaux من يديها. شوفوا لي الخبرة وشوفوا لي الابداع. راني مخلوعه زي خلص لي هاد ال formation هو ريشام نقول لك نولي نخرج العجب من يديا. هادو كاع غادي نتعلم لي غير من داري نخدم les commandes. هادي بقلاوه، هذا مقرود، هادو صوالح traditionnels prestige. غادي نقلبها بناتي غادي تموت مني يلي ما خلونيش ندير formation يخليني. ميرسي. تخدمي في دارك، تخدمي ديري مشروعك، تعلمتي. علمت كل شيء بالطبع. والحاجة اللي عجبتني تصبري معانا ماشي تقلقينا. هذه وحده ما تعرفش من la base تعلميها اللي parce que كاين les autres يعلموكش ويقلقوك ما تدي والو. يوم محشي والو. باينة هذه غادي نقلشها.